دونك كيف ما قلنا بالنسبه لهاد لابارتي خاصنا نحاولوا نعقلوا على جوج خاصيات مهمين، الخاصيه المباشره والخاصيه العكسيه. نحاولوا نقراو البروبريتي الاولى، هذه هي الخاصيه المباشره. dans un triangle rectangle le milieu de l'hypoténuse est le centre de son cercle circonscrit. دونك الا حاولنا نربطوا هاد البروبريتي مع البروبريتي الاولى، اش قلنا في البروبريتي الاولى؟ انه اذا كان مثلث قائم الزاويه فان منتصف وتره يبعد بنفس المسافه عن رؤوسه. بطريقه اخرى ولا بتعبير اخر، ان الا كان مثلث ا بي سي قائم الزاويه في ا بار اكزومبل و ام هي منتصف الوتر ديالو بي سي، فان ام ا تساوي ام بي تساوي ام سي. هاد ام ا تساوي ام بي تساوي ام سي اش كتعني لينا؟ تعني تو سامبلومون ان المثلث محاط بدائرة مركزها اش؟ مركزها ام. très bien. donc le triangle محاط بواحد الدائرة مركزها هو منتصف وتره. نشوفوا هاد ليكزامبل ا بي سي سي ان تريانجل ريكتانجل اون بي كيف ما كتلاحظوا هنا في الصورة. او اي لو ميليو د ليبوتينوس. دونك اش عندنا؟ او الميليو د ليبوتينوس حسب الخاصية اللي شفنا قبل ان او ا تساوي او بي تساوي او سي، وبالتالي كيف ما كنلاحظوا ان او هي مركز الدائرة المحيطة بالمثلث، يعني لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانجل. très bien. maintenant on passe propriété 2 يعني الخاصية العكسية، داكشي انا جدنا الريسيبروك. اش كتقول هاد الخاصية؟ انه الا كان عندك ا بي سي est un triangle II le milieu du segment AB. Si IA égale IB égale IC, alors le triangle ABC est rectangle en C. بتعبير آخر، إذا كان منتصف أحد أضلاع مثلث يبعد بنفس المسافة عن رؤوسه، يعني IA égale IB égale IC، فإن هذا المثلث كيف كيكون دير؟ يكون قائم الزاوية في الرأس المقابل لهذا الضلع. دونك هذه اللي خاصنا نعقلوا عليها. اش قلنا؟ اذا كان منتصف احد اضلاع مثلث يبعد بنفس المسافة عن رؤوسه، يعني اي ا ايكال اي بي ايكال اي سي، اي مالو، فان هذا المثلث كيف غادي يكون قائم الزاوية، ولكن فين قائم الزاوية؟ في الرأس المقابل لهذا الضلع، يعني قائم الزاوية في الرأس المقابل لهذا الضلع. هنا عندنا ا بي، دونك غادي يكون قائم الزاوية في لو بوين سي. très bien. maintenant on passe les nombres réels. دونك اعداد الحقيقية. بالنسبة لهاد الحقيقية نورمالمون ما كتشوفوهم، ما خاصكم تشوفوهم حتى السنة الثالثة ثانوي، ولكن باش تفهموا مزيان لو تيوريم بيثاغور اللي خاصنا نديرو هاد العام، غادي نديرو واحد البتيت ريفيزيون يعني على هادشي، او بيان غادي نديرو واحد كيلك ديفينيسيون عليهم غير باش تفهموهم. دونك نبداو اون كومونس باغ لاكتيفيتي 3. x est le nombre est un nombre rationnel positif. Donnez la valeur de x de chaque cas. Donc autrement dit بطريقة أخرى résoudre les équations suivantes. كيف ما شفنا كيفاش كنا كنحلو هاد لو جونغ ديال لي زيكواسيون، كيفاش كنا كنديرو لا ريزوليسيون ديالو. دونك هادو دي زيكواسيون دو دوغري 2. اش قلنا؟ خاصنا نكتبوهم سو لا فورم ديالاش؟ ديال ax plus b facteur de cx plus d. après كنديرو لا ريزوليسيون ديالو. très bien. donc on commence par x au carré égale à 36. دونك هناش عندنا on a x au carré égale à 36، c'est-à-dire نحاولو ندوزو 36 الكوتي الاخر ونشونجيو لو سين ديالها، تولي عندي x أس 2 ناقص 36 كتساوي 0. مزيان. هاد 36 هي شناهي؟ هي 6 أس 2. très bien. دونك تولي عندي x أس 2 ناقص 6 أس 2 تساوي 0. دونك هادي شناهي؟ متطابقة هامة اللي هي اشني a au carré moins b au carré، لاش كتعطينا هي a moins b facteur de a plus b. نحاولو نطبقو هنا تعطينا x moins 6 facteur de x plus 6 qui est égal à 0. donc produit ديال deux équations égale à 0 h alors x moins 6 égale 0 ou x plus 6 égale 0. donc x égale à 6 ou x égale moins 6. très bien. donc la solution ou bien
cette équation admet deux solutions qui sont 6 et moins 6. La même chose بالنسبة l'équation là. Donc عندنا x au carré moins 49 نفس الشيء اللي درنا l'équation الأولى. Donc 49 هي 7 à la puissance 2. La même chose, on applique l'identible. Après, on trouve que x moins 7 égale 0 ou bien ou x plus 7 égale 0. Donc x égale 7 ou x égale moins 7. Très bien. Donc notre objectif من هاد l'activité شنو هو؟ بالنسبة فاش كتكون عندنا x au carré égale واحد العدد. دونك خاصني نعرف اناش بحال هنا باغ اكزومبل عندنا x أس 2 كتساوي 36. يعني شنو هو العدد اللي ندير أس 2 ويعطيني 36، ولكن بشرط يكون عدد موجب. حيت هنا لاحظنا عندنا جوج الحالات، عندنا 6 وناقص 6. حيت علاش؟ حيت الا درنا 6 أس 2 هي شحال؟ هي 6 في 6 اللي هي 36، وبالتالي صحيح داكشي اللي عندنا. ولا درنا حتى ناقص 6 في ناقص 6 اش تولي عندنا؟ الناقص في الناقص يولي زائد. دونك ناقص 6 في ناقص 6 غتولي عندنا هي 6 في 6 اللي هي 36، وبالتالي داكشي صحيح. ولكن في الجذور مربعة ما خاصنا ناخدو الا الاعداد الموجبة. Très bien, la racine carrée d'un nombre positif, pardon. Définition: A est un nombre rationnel positif. Le nombre positif x du carré A est appelé la racine carrée de A et noté racine de A avec le symbole qui est a racine de A. Donc x أس 2 كتساوي A، يعني كيف ما شفنا إلا كانت عندي x أس 2 كتساوي 36 باغ اكزومبل، اش كتعني لي هادي؟ كتعني لي ان x تساوي لا غاسين ديال A اللي هي لا غاسين ديال 36. و 36 قلنا شنو هي؟ يعني شنو العدد اللي نضربو في نفسه ويعطيني 36 اللي هو شنو؟ اللي هي 6 أس 2. أس مع الجذر كيتحيد كتبقى عندنا هي 6. دونك داكشي علاش قلنا نبقاو ناخدو نومبر بوزيتيف. الا لاحظتو هنا في الدوبي ديال لا ديفينيسيون راه كتبناها باردون. دونك هنا في الدوبي ديال لا ديفينيسيون كتبنا ان ا ايت ان نومبر غير بوزيتيف. هادي سوليني عليها بالفيغ، دونك عقل عليها مزيان. ما نقدروش نديرو لا غاسين على واحد العدد اللي نيجاتيف، داكشي اش كناخدو غير لي موجب. remarque le carré d'un nombre est toujours positif. دونك دائما العدد الا درتي ليه أس 2 راه دائما غادي يكون موجب. Après, si A est un nombre rationnel, alors racine de A au carré est égal à A. بحال هاد الأس كيحيد لي الجذر كيف ما شرحنا قبيله. صافي. هي لا ميم شوز إلا كتبناها اونتر بارونتيز ودرنا الأس الفوق، يعني هي لا ميم شوز. دونك أس كيحيد لي الجذر غتبقى عندي A. باغ اكزومبل نحاولو نشوفو هاد لي زيكزومبل اللي عندنا هنايا. جذر صفر غاسين كاري دو زيرو هو زيرو. علاش؟ لأن زيرو في زيرو، حيت زيرو خصني نكتبها بدلالة الأس، يعني تولي عندي هي زيرو أس 2. قلنا الأس غيحقق عندي زيرو. هنا اش عندي؟ جذر 3 لكل أس 2. الأس غيحيد لي الجذر غتبقى 3. هنايا شحال تكون؟ جذر 5 لكل أس 2 شحال غتكون؟ 5. تخي بيان. هنا عندنا جذر واحد، شحال هو؟ جذر واحد هي 1 أس 2، حيت واحد في واحد هي 1. دونك غتبقى عندي الأس غيحيد لي الجذر وتبقى عندي 1. بالنسبه لهنا عندي جذر 16. دونك شنو هو العدد اللي نضربو في نفسه ويعطيني 16 اللي هو اش؟ 4 أس 2. دونك هذاك الأس غيحيد ديال الجذر كيف ما كتلاحظوا هنا غتبقى عندي 4. تري بيان. Maintenant on passe le théorème de Pythagore، يعني مبرهنة فيثاغورس. هاد المبرهنة جد مهمة، غادي نحاولوا نشرحوها دابا وغادي تحتاجوها حتى العام الجاي ان شاء الله. دونك بيثاغور نسبة الى عالم الرياضيات فيثاغورس اللي هو اللي اكتشفها. نحاولوا نقراو هاد لاكتيفيتي 4. A B C c'est un triangle tel que A B تساوي 3 سنتيمتر، A C 4 سنتيمتر et B C c'est 5 سنتيمتر. اولا vérifier en utilisant le rapporteur que A B C c'est un triangle rectangle. Très bien. ثانيا calculer A B أس 2 زائد A C أس 2. ثالثا calculer B C أس 2. رابعا que peut-on déduire. دونك حاول تنشئ لي هذا المثلث A B C باحترام هاد القياسات اللي عندك هنايا، يعني A B تساوي 3 سنتيمتر، A C كتساوي 4 و B C كتساوي 5.